أهلا بيكم سنة تانية إعدادي. النهاردة هنحل مع بعض أسئلة درس المحاصيل الزراعية في وطننا العربي. السؤال الأول: اكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة مع التصويب. 1. تعتبر مصر أولى دول الوطن العربي في إنتاج القمح. الإجابة هتكون صواب. باء: يضم الوطن العربي قرابة 90% من أشجار النخيل في العالم. الإجابة هتكون صواب. جيم: تستأثر دول المغرب العربي بإنتاج الأرز. طبعا الإجابة غلط، تستأثر مصر والعراق. د: تتركز زراعة بنجر السكر في جنوب الوطن العربي. الإجابة خطأ يا شباب، هتكون في شمال الوطن العربي. تعد فلسطين أولى الدول العربية إنتاجا للموالح. الإجابة صواب. اختر الإجابة الصحيحة مما بين الأقواس من الحبوب الغذائية في الوطن العربي: التمر، القطن، البن، القمح. طبعا عندنا القمح. تحتل مصر المركز الأول في إنتاج الشعير، الذرة الرفيعة، الأرز ولا البن؟ طبعا المركز الأول في إنتاج الأرز. ج: من المحاصيل التي تدخل في صناعة الورق والخشب محصول الشعير، قصب السكر، التمر، الذرة الرفيعة. طبعا محصول قصب السكر. د: تحتل دولة العراق المركز الأول في إنتاج بنجر السكر، القمح، البن، التمر. طبعا الإجابة هتكون التمر. أكبر الدول العربية إنتاجا للحبوب الغذائية: مصر، العراق، اليمن، السعودية. طبعا الإجابة هتكون مصر. السؤال اللي بعده: بما تفسر شهرة مصر بزراعة الأرز؟ طبعا مصر مشهورة بزراعة الأرز يا شباب لأنه يحتاج إلى درجة حرارة مرتفعة ومياه وفيرة وتربة خصبة طينية ثقيلة، وهذا يتوفر في مصر. تركز زراعة قصب السكر في مصر: طبعا هنقول برضو لتوافر ظروف زراعته، أنه يحتاج إلى جو مشمس ومعظم السنة ومياه وفيرة وتربة خصبة. بما تفسر تركز زراعة القمح في مصر؟ برضو لأنه يحتاج إلى حرارة معتدلة وتربة خصبة جيدة الصرف، وهذه الظروف متاحة في مصر. ثانيا، تدريبات كتاب الأضواء. السؤال الأول: أكمل العبارات الآتية بما يناسبها من كلمات. تعد نقط أكبر الدول العربية إنتاجا للحبوب الغذائية. طبعا عندنا هي مصر. 2. يعد قصب السكر محصولا نقط يحتاج إلى مياه وفيرة وتربة خصبة. طبعا محصولا صيفيا أو محصول صيفي. 3. تتركز زراعة الأرز في مصر في نقط. طبعا الأرز يتركز في مصر في المناطق الشمالية مثل شمال الدلتا. تحتل دولة نقط المركز الأول في إنتاج التمور بالوطن العربي. طبعا المركز الأول في إنتاج التمور هي عندنا دولة العراق. هي مكتوبة هنا غلط يا شباب، خلوها العراق. الدولة الأولى في إنتاج التمور هي العراق. السؤال اللي بعده: ما المقصود بالمحاصيل الغذائية؟ المحاصيل الغذائية عندنا هي محاصيل يعتمد عليها الإنسان في غذائه. طيب، محاصيل صناعية وتجارية هي محاصيل تدخل بنسبة كبيرة في الصناعة والتجارة زي قصب السكر والبنجر والقطن. اكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة مع التصويب. 1. يزرع القطن في مصر ويحتاج تربة خصبة وحرارة مرتفعة. طبعا الإجابة صواب. 2. يعد القطن وقصب السكر من الأشجار المثمرة في الوطن العربي. طبعا الإجابة هتبقى خطأ، من المحاصيل الصناعية والتجارية. 3. قصب السكر من المحاصيل الغذائية. طبعا الإجابة خطأ، هيبقى القمح. 4. القمح أقل الحبوب الغذائية انتشارا في الوطن العربي. طبعا القمح أقل الحبوب وأكثر الحبوب، أما أقل الحبوب هو الأرز. 5. القطن محصول شتوي يدخل في صناعة المنسوجات. طبعا خطأ، القطن محصول صيفي. 6. تتركز زراعة الأرز في جنوب مصر. طبعا الأرز يتركز في زراعته في شمال مصر. السؤال الثاني: اختر الإجابة الصحيحة مما بين الأقواس. يعد من الأشجار المثمرة ويسهم الوطن العربي بنحو 10% من الإنتاج العالمي له. طبعا عندنا التمر ولا قصب السكر ولا الزيتون ولا الموالح؟ طبعا الإجابة هتكون الموالح. 2. تشغل نقط مساحات واسعة من المساحة المزروعة في الوطن العربي: المحاصيل الصناعية، الخضروات والفاكهة، الحبوب الغذائية، المحاصيل التجارية. طبعا الإجابة الحبوب الغذائية.
3. تتفوق مصر على الدول العربية في إنتاج البن، الموالح، التمر، القطن، طبعا في إنتاج القطن. 4. من المحاصيل الصناعية والتجارية في الوطن العربي القمح ولا القطن ولا الأرز ولا الموالح؟ طبعا الإجابة هي القطن. 5. مصر أولى الدول العربية في إنتاج المحاصيل الآتية ما عدا الموالح، القطن، الأرز، القمح؟ طبعا الإجابة هتكون الموالح. أي من الدول العربية الآسيوية التالية يتركز بها زراعة الأرز؟ مصر، الأردن، اليمن، العراق؟ طبعا الإجابة هتكون العراق. 7. من المحاصيل الشتوية بالوطن العربي القطن، الأرز، القمح، قصب السكر؟ طبعا الإجابة هتكون القمح. السؤال اللي بعده، السؤال الثالث، اكتب المصطلح الجغرافي الذي تشير إليه العبارات الآتية. 1. محاصيل يعتمد عليها الإنسان في غذائه؟ طبعا عندنا الحبوب الغذائية. 2. من أهم الحبوب الغذائية ويزرع في معظم دول الوطن العربي؟ طبعا عندنا محصول القمح. 3. محصول صيفي يعد أقل الحبوب الغذائية انتشارا بالوطن العربي؟ طبعا عندنا الأرز. 4. محاصيل لها أهمية تدخل في الصناعة والتجارة؟ طبعا عندنا محاصيل صناعية وتجارية. 5. محصول يعد من أهم الألياف الطبيعية المستخدمة في صناعة المنسوجات؟ طبعا عندنا هو محصول القطن. 6. من الأشجار المثمرة وتعد فلسطين الأولى في إنتاجه؟ طبعا عندنا الموالح. السؤال الرابع، صور ما تحته خط تتركز زراعة الأرز شمال سيناء بمصر؟ طبعا الإجابة هتكون الدلتا. 2. يدخل القطن في صناعة الورق والخشب؟ طبعا الإجابة هتكون قصب السكر. 3. يضم الوطن العربي 90% من أشجار الزيتون في العالم؟ طبعا الإجابة هتكون النخيل. السؤال الأول، حدد العنصر غير المناسب لمجموعته مع ذكر السبب. القمح، الأرز، القطن، الشعير؟ طبعا العنصر غير المناسب هو عندنا القطن لأنه محاصيل تجارية وصناعية. قصب السكر، بنجر السكر، القطن، الزيتون؟ طبعا العنصر غير المناسب هو الزيتون لأنه أشجار وفواكه مثمرة، أما الباقي محاصيل صناعية وتجارية. التمر، الموالح، الزيتون، قصب السكر؟ طبعا الإجابة هتكون القصب لأنه محصول تجاري وصناعي، أما الآخرين هم عبارة عن أشجار مثمرة. السؤال الثاني، صنف المحاصيل الآتية، أي منها حبوب غذائية وأي منها محاصيل صناعية وتجارية وأي منها أشجار مثمرة وفاكهة؟ أول حاجة القطن، طبعا عندنا محاصيل صناعية وتجارية. التمر طبعا أشجار مثمرة وفاكهة. الأرز الحبوب الغذائية. الموالح طبعا أشجار مثمرة. قصب السكر محاصيل صناعية وتجارية، أما القمح طبعا عندنا الحبوب الغذائية. أمامك خريطة صماء للوطن العربي، اكتب مدلول الأرقام الموضحة عليها. 1. أولى الدول العربية في إنتاج الموالح، هنا رقم 1 والسهم رايح على منطقة جنب مصر، طبعا دي فلسطين. 2. أولى الدول العربية في إنتاج التمور، رقم 2 أولى الدول العربية في إنتاج التمور، طبعا هي عندنا عندنا العراق. 3. أولى الدول العربية في إنتاج القمح، طبعا الدولة رقم 3 هنا يا شباب في إنتاج القمح هي دولة مصر. 4. ثاني الدول العربية في إنتاج قصب السكر، طبعا عندنا دولة رقم 4 هنا يا شباب هي دولة السودان. بعد كده 5. من الدول العربية المنتجة للقطن، طبعا الدول العربية المنتجة للقطن طبعا هي دولة عندنا المغرب. السؤال اللي بعده، السؤال الرابع، استعن بخريطة الوطن العربي الصماء التي أمامك ثم أجب. 1. يشير الرقم نقط إلى أكبر الدول إنتاجا للحبوب الغذائية، طبعا أكبر الدول إنتاجا للحبوب الغذائية هي عندنا دولة رقم 5 اللي هي دولة مصر. بعد كده يشير الرقم نقط إلى ثاني الدول المنتجة للقمح، طبعا عندنا تاني الدول يا شباب المنتجة للقمح هي الدولة رقم عندنا 2 اللي هي دولة المغرب عند المؤشر يا شباب. بعد كده يشير الرقم نقط إلى ثاني الدول العربية في إنتاج القطن، ثاني الدول العربية في إنتاج القطن يا شباب هيكون رقم عندنا 1 وهي دولة السودان عند المؤشر يا شباب اهي. 4. يشير إلى دولة تأتي في المرتبة الثالثة في إنتاج كل من القطن والقمح، طبعا دي دولة سوريا، فهنشوف السهم رايح عند سوريا فين، هو السهم هيكون رقم 4 يا شباب.
بعد كده آخر حاجة 5، يشير الرقم نقط إلى أولى الدول في إنتاج الموالح. طبعا أولى الدول في إنتاج الموالح هي دولة فلسطين، والرقم بتاعها رقم 3. السؤال الخامس، حدد أولى الدول العربية إنتاجا لما يلي. الأرز طبعا أول دولة كانت مصر. 2 القمح أول دولة مصر. 3 قصب السكر أول دولة مصر برضو. 4 القطن أول دولة مصر برضو. طب 5 التمر، أولى الدول في إنتاج التمر هي العراق طبعا. 6 الموالح، أولى الدول في إنتاج الموالح هي دولة فلسطين. بما تفسر الأرز أقل الحبوب الغذائية انتشارا في الوطن العربي، طبعا بسبب أنه يحتاج إلى درجة حرارة مرتفعة ومياه وفيرة وتربة طينية ثقيلة. لقصب السكر أهمية كبيرة. طبعا لقصب السكر أهمية، يدخل في صناعة السكر وصناعة الورق وصناعة الخشب. يعد القطن من محاصيل الألياف الطبيعية طبعا لأنه من أهم الألياف، ويدخل في صناعة المنسوجات. ويدخل في صناعة مين؟ المنسوجات. بعد كده بما تفسر تجود زراعة القطن في مصر وسوريا، طبعا لتوافر ظروف زراعته، لأنه يحتاج إلى حرارة مرتفعة وأيدي عاملة وفيرة وتربة خصبة جيدة الصرف. ويزرع القطن في مصر والسودان وسوريا والمغرب. ما النتائج المترتبة على احتياج الأرز إلى تربة طينية وفيرة إلى تربة طينية ومياه وفيرة؟ طبعا ترتب على ذلك اللي هو أصبح من أقل الحبوب الغذائية انتشارا، وتتركز زراعته في مصر والعراق. في مصر والعراق. بعد كده عندنا ما النتائج المترتبة على وفرة المياه العذبة والتربة الخصبة والجو المشمس معظم أيام السنة في مصر؟ طبعا ترتب على ذلك تركز زراعة قصب السكر بمصر، وأصبحت مصر الأولى في إنتاجه. السؤال الثالث، دلل على صحة العبارات الآتية. تتعدد استخدامات المحاصيل الزراعية في الوطن العربي. هنروح قايلينه أيوة، هناك محاصيل غذائية زي القمح والذرة، وهناك محاصيل صناعية وتجارية زي قصب السكر وبنجر السكر، وهناك أشجار مثمرة زي الزيتون والتمر. السؤال اللي بعده، السؤال الرابع، قارن بين كل من القمح والأرز من حيث موسم الزراعة والظروف الملائمة. أول حاجة عندنا يا شباب القمح محصول شتوي، ويحتاج إلى حرارة معتدلة وتربة خصبة جيدة الصرف. طيب بعد كده عندنا الرز محصول صيفي، يحتاج إلى تربة طينية ثقيلة ومياه وفيرة، ويحتاج إلى حرارة مرتفعة. طيب قارن بين القطن وقصب السكر من حيث الظروف الطبيعية وأهم الدول المنتجة. طيب تعال نشوف مع بعض. عندنا أول حاجة قصب السكر، أهم الدول المنتجة ليه مصر والسودان، ويحتاج إلى جو مشمس معظم أيام السنة، وعندنا مياه وفيرة وتربة خصبة. أما عندنا القطن يحتاج إلى حرارة مرتفعة وأيدي عاملة وفيرة وتربة خصبة جيدة الصرف. ويزرع القطن في مصر والسودان وسوريا والمغرب على الترتيب. مستوى القمة. السؤال الأول، اختر الإجابة الصحيحة من بين ألف وباء وجيم ودال. يعد الأرز أقل الحبوب في الوطن العربي انتشارا، وهذا يرجع لأسباب اجتماعية طبيعية اقتصادية سياسية. طبعا يرجع إلى أسباب طبيعية. 2 يحتل الجناح العربي الأفريقي الصدارة في إنتاج كل من التمر وقصب السكر، التمر والموالح، قصب السكر والقطن، الأرز والتمر. طبعا الإجابة قصب السكر والقطن. ترجع صعوبة زراعة القمح في الأجزاء الجنوبية للوطن العربي إلى قلة الأيدي العاملة، قلة الخبرة، ندرة المياه، عدم ملائمة المناخ. طبعا الإجابة عدم ملائمة المناخ. 4 ارتبطت زراعة الأرز في الوطن العربي بوفرة مياه، الأنهار، الآبار، العيون، البحيرات العذبة. طبعا بوفرة مياه الأنهار. السؤال اللي بعده، أي الدول العربية الآتية الأكثر منافسة لمصر في إنتاج المحاصيل الصناعية والتجارية؟ السعودية، السودان، الأردن، الإمارات. طبعا الإجابة هتكون السودان. 6 يمثل العامل المشترك في زراعة القمح بالمغرب وسوريا في عندنا طبعا أنا كاتب المناخ الملائم. السؤال الثاني، وضح أوجه الاختلاف بين كل من القمح والأرز من حيث ظروف الزراعة. طبعا في اختلاف. أولا القمح يا شباب يحتاج إلى حرارة معتدلة وتربة خصبة جيدة الصرف. أما الأرز بيحتاج إلى تربة طينية ثقيلة ومياه وفيرة، ويحتاج إلى درجة حرارة مرتفعة.
السؤال الثالث، دلل يستأثر الوطن الجناح العربي الآسيوي بإنتاج المحاصيل الأشجار المثمرة والفاكهة. هنقول له أيوة، الإجابة صادقة. العراق هي الأولى في إنتاج التمر وتقع في آسيا. فلسطين هي الأولى في إنتاج الموالح وتقع في قارة آسيا. السؤال الرابع، وضح العلاقة بين درجة الحرارة وزراعة القمح. هنروح قايلين يا شباب يحتاج القمح إلى درجة حرارة معتدلة لزراعته. وضح العلاقة بين درجة الحرارة وزراعة القطن. هنقول يحتاج القطن إلى حرارة مرتفعة لزراعته، لذلك تركز في بعض الدول أشهرها مصر والسودان. المياه الوفيرة وزراعة الأرز، يحتاج القطن إلى تربة طينية ثقيلة تحتفظ بأكبر كمية من المياه، لذلك تركز زراعته في أراضي الأنهار زي دجلة والفرات في العراق ونهر النيل في مصر. قصب السكر والصناعة، طبعا قصب السكر يدخل القصب في صناعة الورق وصناعة السكر وصناعة بعض أنواع الأخشاب. السؤال اللي بعده، اختبر نفسك الدرس الثاني. السؤال الأول، أمامك خريطة للوطن العربي، اكتب ما تشير إليه الأرقام. 1. أولى الدول العربية إنتاجا للقطن. أولى الدول العربية إنتاجا للقطن، طبعا الدولة رقم 1 يا شباب عند المؤشر هنا هي دولة مصر. 2. ثاني الدول العربية إنتاجا للقمح. هنبص على رقم 2 يا شباب، خدناها من الترم الأول، دي دولة المغرب. 3. البحر، طبعا البحر أبو قرنين هو البحر الأحمر. 4. أولى الدول إنتاجا للموالح، وأنت مغمض أكنها أكمل هتبقى دولة فلسطين. بما تفسر تركز زراعة القمح في مصر، طبعا لتوافر ظروف زراعته من حرارة معتدلة وتربة خصبة جيدة الصرف. 2. تركز زراعة الأرز في مصر وخاصة في شمال الدلتا عندنا لأنه يحتاج إلى درجة حرارة مرتفعة ومياه وفيرة وتربة طينية ثقيلة. 3. الأهمية الاقتصادية لقصب السكر، طبعا عندنا لأنه يدخل في صناعة السكر وصناعة الورق والخشب. السؤال الثاني، أكمل العبارات الآتية بكلمات مناسبة. تشغل نقط مساحات واسعة من المساحات المزروعة في الوطن العربي، طبعا عندنا الحبوب الغذائية. 2. من أهم الدول العربية الآسيوية التي تقوم بزراعة الأرز هي طبعا دولة العراق. 3. يدخل قصب السكر في العديد من الصناعات مثل السكر وطبعا سكر والورق أو السكر والخشب. تحتل العراق المركز الأول في الوطن العربي في إنتاج، طبعا في إنتاج عندنا التمر. قارن بين الأرز والقطن من حيث الظروف الملائمة وموسم الزراعة. أول حاجة الرز يا شباب هو محصول صيفي، ده موسم الزراعة، يحتاج إلى تربة طينية ثقيلة ومياه وفيرة ويحتاج إلى درجة حرارة مرتفعة لأنه محصول صيفي. أما القطن يا شباب موسم الزراعة بتاعته محصول صيفي، يحتاج إلى درجة حرارة مرتفعة وأيدي عاملة وفيرة وتربة خصبة جيدة الصرف. دلل جغرافيا على صحة العبارة التالية. تحتل مصر مركزا متميزا في إنتاج الحبوب الغذائية. هنقول له أيوة، حيث أن مصر الأولى في إنتاج القمح والأرز. وبكده يا شباب انتهينا من أسئلة الدرس. شكرا ليكم، وكان معكم مستر إبراهيم كامل من قناة على السريع. يا ريت تدعمونا باشتراك في القناة لو سمحتم ليأتيكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.